عن جد. حبيبي بدون ما اطلع من وزن. لا لا لا، يا حبيبي كيلو. ايدي بايدي. بعد يا كيلو، عن جد كيلو. حبيبي ايدي باين معي انا، ايدي ميزان انا. شو مفكرة؟ حسيت انا مو كيلو. كمشتي شيكتي وما بين معك؟ ما بين كم جرام. والله انا حسيته نص كيلو كأنه. لا حبي هذا مو نص كيلو والله. هن كاتبين مكونات وحصص، مو كاتبين. ما كاتبين. هلا ببين معي كم كاسة، لأنه هو النص كيلو كاستين، الكيلو تقريبا 4 كاسات. بس هذا كيلو تقريبا. خلص أنا حاخذ كاستين، ما بيأثر كيلو، إن شاء الله يكون 10. بس هن والله مو كاتبين. مو كاتبين قديش. سوى الكيلو حبي هذا بيجي يمكن اقل شو، عادي يعني على البركة، عرفتي؟ انا ما بدي اعمل ليه ما كيلو. حطيت هدول؟ ما بدي اعمل كيلو. كنت عاير على الكاسات، بدك نص كيلو حط حرقوني عيوني. كاستين. عن جد احطهم كلهم ولا لا كثير؟ لا مشان الاولاد خلص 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 ما تحطي، خلص حطيهم، توكل على الله. حطين. توكل على الله، شكله حلقي حيلتهب اكثر اليوم. لا يلا. هو طيب هذا يكون حار، اذا مو حار ما هي البرغل البندوره طيبة والله. طيب يكون حار. امان يا ربي امان. بس انا شو رح اعمل؟ اشيل هدول. انا بصراحة البرغل البندوره مرة رحت شو بصير؟ على مطعم تركي فعاملين برغل البندوره. امان يا ربي امان. وامان يا ربي امان. والله عملتها اخطبوط هي. لا لا عم شيل اللي من جوا. والله ما تشيليهم بالعكس. بعدين ما طيبين. بصير حار، عرفت؟ لا، أنا بخف بدي إياها الحار. مشان يصير حار. هدول حب الحار. هدول العروق هدول. هدول اللي بيطلعوا. هدول العروق هدول خرافيات هدول. يا سلام عليك يا نور. عشت عشت. بسم الله بسم الله. هو ده. هلا رح نحمص اول شيء البصلات بزيت الزيتون. شو؟ نحمص البصلات بزيت الزيتون. يعني على شطور. بلش. شطور على الصومي. إيه؟ بلش؟ بس البندورة شو وضعها؟ البندورة بس يستوي، بس نحمص الهي. okay حنبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. بزيت الزيتون. كثير كبير. نور دائما بتحب تستخدم بالطبخ زيت الزيتون، دائما. ما شاء الله عليها نور. بتحب تستخدم دائما زيت الزيتون، دخيل لا قلبها. هو زيت الزيتون. الله عليكي، الله عليكي. والله انت وطبخاتك الطيبة اقسم بالله. حتى البرغل البندورة بعمل لك اياه غير شيء. انت انا على فكرة البرغل البندورة اللي انت اللي بتسويه عندي اطيب من العسل حبي. ايه لك. العسل الواحد بياكل معلقة خلص بيضرب stop، صح؟ شو يا عمري؟ العسل الواحد بياكل معلقة بيضرب stop. إيه، اما انا البرغل البندورة حبي بطرق معالق. لانه بيحلى. معالق. يلا حط نص كيلو زيت. يلا توكلي على الله. ها محمي لك الطنجرة. والله هي الطماطم بتشهي والله. يا سلام يا سلام. هي فلفلة الوان صارت جاهزة، والخضرة حارة نار. والله شكلها بشهي والله. يا سلام سلم. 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 زيت حمي نور. هذا الزيت حمي، الطنجرة حميت. ها؟ بسم الله. كتر كتر، على فكرة كل ما كترت ما بعرف إذا كترت ولا لا. لا تمام تمام يا عمري، تمام عم قول، عم قول تمام يا عمري. تمام حبي. على فكرة طيب زيت زيتون. ايه والله عن جد زيت زيتون اطيب. حمي ولا لا؟ لا لسه لسه. فكرت حمي الزيت. لا هي طنجرة حامية بس أنا نغصت تحتها شوي. فكرت حمي الزيت. هلا حطيتها، حطينا الزيتات فقوينا تحت الطنجرة. بس دغري فورا يعني انه اذا بدك دغري تحطي تعي. طنجرة حامية. يلا شو بدك تسوي لنا كبة؟ بدك؟ لا لا ما. كبة وبرغل بندورة كيف بزبط؟ لا حبي لانه هيك بعدين احذري شو الدكتور بيقول لي انت دمرت حالك. لك ايه بصير عندك كبة نية وبرغل بندورة يا ربي. لا بس طلعت هاي مشان اسويها. يا ربي كبة نية وبرغل بندورة. يلا هي معلقة خشب اللي بتحبيها ها، هديك هي ليك يلا ها. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه توكلي على الله نزليهم والله. هذا زيت زيتون ما بصير يحمى كثير. بعرف صح؟ يلا توكلي بس على الله. يسخن شوي. لك سخن. ايه سخن ليكو. انا already الطنجرة حامية، عرفتي؟ شوفوا ما شاء الله. شايفين ما احلاهم؟ ايه والله بشهي والله. يا عيني يا عيني. ما شاء الله ريحة زيت الزيتون والبصلة كتير طيب. سبحان الله. نزل فلفل حار؟ لا بس تدبل شوي. كتير ولا شوي؟ هي بس تدبل. هذا هو. شوي. نحط عليها رشة ملح. حطي رشة ملح. ملح. تصير تدبل شوي سريع. يا عيني. أنا عندي زيت زيتون. أنا بعرف جوا عندي هون. في هاي العلبة فيها شوي. جوا في هيك مرة لما رحنا على المنتجع. ايه عمري. كان زيت الزيتون كثير طيب لما اكلنا. مش انا شو هذا زيت الزيتون كثير طيب. شوي بدي اروح اسال الشيف، اقول له زيت الزيتون اللي حاطينه بال ما انا جايب لك والله هذا زيت زيتون. شو طعم، شو نكهته، شو قصدي ماركته؟ نشوف عنا هون في هي زيت زيتون. حسيتك كثرت شوي زيت. شوفي في عندك هاد كمان. هو انا بجيب، انا كل مرة بجيب نوع شكل. شايفة؟ هاي زيت زيتون، يلا توكلي على الله. زيت الزيتون بيروح بالبرغل. نوشة شوفي هي كمان. هو زيت الزيتون اذا انت بدك تذوقيه بكر بكر اول. هذا يعني هو ايه ببين من هذا خرافي. ببين نكهته مع الفول. هلا هداك لما بتاكلوه بدون طبخ. هداك ارجل من هذا، عرفتي؟ هداك ظابط 100%. هذا كمان طيب يعني. كله طيب، كله نعمة. بس هو زيت الزيتون بشكل عم بين معك بالفول واللبنة. يلا بعد ما دبلت البصلة بننزل الفليفلة. يا عيني. مزيج الالوان هلا، خليط الالوان. يوم الالوان. يا عيني.